خلصهم. حنا راه كنشوف غتلقى في الميزانيه انه عنده 7 ديال الملاير حاطه في الوقت اللي الشركات مشاو للقضاء لانه ما بغاش يخلصهم، بل انه كاين اللي كيقول لهم احتمال ما توفرش. انا راه بالحجه راه في مشروع الميزانيه اللي قدم الان عنده 7 ديال الملاير محطوطه، وملي كنهضروا على شركات كقطام ولا كارتيجار اللي مشاو للقضاء والخلاف اللي نبينوا معاه انهم ما بغاش يدير لهم الحق ديالهم. ولكن اللي اساسي عندي هي واحد جوج القضايا اللي كنعتبرها بانها مسائل شخصيه، وقحم فيها المجلس، واللي غادي يتحمل فيها المسؤوليه، واللي غادي ننتصبوا حنا كمعارضه طرف مع هاد الناس هادو ضد المجلس البلدي، لانه هاد الناس كيدافعوا على المال العام، وبالتالي حنا كممثلين الساكنه هذاك هو الدور ديالنا، وبالتالي غادي نكونوا طرف في هذه القضيه، واللي كتعلق بالقضيه اللي غادي يرفعها ضد المسمى محمد طارق السباعي، وهذا شخص معروف هو رئيس الهيئه الوطنيه لحمايه المال العام، بالاضافه الى القضيه اللي غادي ترفع كذلك ضد المسمى احمد قزبري، وهذا شخص كذلك هو معروف، هذا هو المدير ديال لوبيسي، هذا هو اللي قانونيا لا زال مديرا لانه عين من طرف لجنه القياده، ولجنه القياده لم تفصله لحد الساعه. اذا في هذه القضايا حنا كنقول لكم كمعارضه باننا غادي ننتصبوا طرف مع هاد الاخوين، لانهم لسبب بسيط جدا، هو انهم هاد الناس كيدافعوا. راه انتم شفتوا من خلال واحد المجموعه ديال التصريحات ديالهم، واحد المجموعه ديال الفيديوهات ديالهم، واحد المجموعه ديال المقالات ديالهم، واحد المجموعه ديال الوثائق اللي سربها ماشي سربها، ولكن هذا الناس المغاربه حنا عندنا حق ديال المعلومه، وعندنا الحق اننا نتوفروا على الوثائق، وبالتالي حنا غادي نكونوا طرف مع الاخوان هذو لانهم كيدافعوا على المال العام. العبد الوهاب بن فقيه الا هو كيضيفها للمجلس البلدي، وهو الا كان عنده مشكل مع شي واحد شخصي خاص يدير محامي خارج عن المحامي اللي كيتخلص من املاك البلديه من المال العام، وهذا مشكل، لان ماشي غير هذه القضيه، قضايا اللي تراكم فيها المجلس البلدي بواحد العدد ديال الاحكام اللي هي صردت لصالح هذوك الاشخاص، ومن بينها ربما راه كاينه في قضيه في المجلس في جدول الاعمال على ان واحد العدد ديال الاحكام اللي هي صدرت في هذا العسم. بغيت نضيف واحد النقطه بسيطه والجميع فيكم تعرفها، وهي واحد الفصل من الميزانيه 47-24، الفصل 47 والفقره 24 اللي فيها مصاريف الإقامة والإطعام والاستقبال. شحال فيها؟ 40 مليون. وحنا كنعرفوا على أنها سنة كاملة اللي كان فيها الوالي السابق على أن رئيس المجلس البلدي ما عمرو عمر قلمين، وقاطع الوزراء اللي جاوا ديال حكومة صاحب الجلالة هنايا. احنا ما عرفنا هذا الاستقبال اللي هو مقاطع فيه الناس كامل ما عمرو كان، وتصرفت فيه هذا 40 مليون، صرفت فيه 39 مليون و970.20. إذا هذه غير قضية بين القضايا على لابيسينات. حنا هذا الشخص هذا إلا كان هو خاف ولا تخوف من القضية اللي ما خلانا نناقشوا ميزانية اللي هي أهم حاجة عندنا حنايا كمنتخبين، لأن احنا كمنتخبين عندنا 4 دورات في المجلس لا أقل ولا أكثر، ما كنعمروا معهم الأسواق الثانية، يصولون ويجولون فيما يفعلون، والدليل على ذلك كنقولها ونتحمل فيها مسؤولية على أن المجلس البلدي أصبح ملك للسماسرة، هذه تنقولها وتنتحملها، وكاين الناس مواليها كنعرفوهم واحد بواحد، اللي كيجي شخص هز مجموعه من الرخاص ب80 كنعرفوه شدها على برا يقسمها مع من ما بغى. هذو القضايا هذه حنا ما هي اللي جعلتنا نوضوا في وجه هذا الشخص هذا اللي طلبنا كلمه من حقنا، وما عندنا في هذا المجلس الا هذه الكلمه وفي هذا الوقت من الدورات، فاذا به كنمتنعوا منها. ولهذه الاسباب اللي جعلنا نوصلوا حتى وصلنا مشينا لعند السيد الوالي مشكورا،
كيف قال الاخ واستقبلناه، وحنا رانا نشوفوا المعطيات اللي عطيناه والطريقه اللي غادي نتمشاو كمعارضه، لان هذا من حقنا. حنا المعارضه ما يمكنش حنا غير هذا الشخص هذا اللي كان ضده هو خصو يقضي عليه. هذا ترهيب. هذه القضيه اللي غادي رهبنا فيها حنا قبل، لولا ما كان المخزن اللي تيحمي الامن ديال الجميع اللي هو كيستهدف كل شيء، راه كاع ما نقدروا هو يقدر يجلس فوق الكرسي ولا يجلس حتى دقيقه. وهذا الشيء اللي بغيت نقول، وشكرا.